طيب انا كنت اسال حضرتك سؤال، لكن يعني انت جاوبته تقريبا، لكن انا عايز اعرف هل كل واحد بيشخر لازم يتعالج، ولا لازم يكون عنده المشاكل ديت اللي هي انه ما ينامش كويس وينام في وسط النهار وما يبقاش عنده طاقه الصبح، بالظبط. او صداع زي ما حضرتك اشرت؟ بالظبط. يعني هل في علامات معينه تخليه لازم يروح يتعالج؟ هو في 4 علامات اساسيه. ان الانسان يكون صوت الشخير عالي قوي لدرجه ان هو بيصحي اللي حواليه. ايوه. ان هو بيصحى بالنهار عنده صداع، او بيصحى بالنهار عايز ينام كتير، او ابتدى يشتكي من ضغط دم مرتفع او سكر او مشاكل في القلب مش بتتعالج بسهوله بالادويه، مش بتستجيب للادويه. بالظبط. في الحاله دي لازم نبتدي نوجه الشخير. طيب تمام. يحصل ايه بقى لو ما اتعالجش؟ اكشولي بيزيد. يعني احنا دايما المرضى حضرتك يجي يقول انا ما كنتش كده زمان، يعني انا كنت في الاول بشخر بس صوته قليل، ابتدى الصوت يزيد، ابتدى الصوت يزيد وابتديت اتخنق، وابتديت انام بالنهار. يعني هي حتى الناس اللي بتشخر وما بيشتكيش من حاجه واللي جنبه ما بيشتكيش، بنقول له بس اتليست خلينا نتابعك، يعني هل بتزيد ولا انت زي ما انت كويس؟ قابل للمتابعه عشان نشوفه، لو زاد نتدخل. بالظبط. طب نعيد تاني الاربع حاجات برضه عشان الناس تنتبه لها. لو الصوت الشخير عالي، لو في بالنهار بينام كتير، لو في صداع بيصحى الصبح بصداع، ايوه، وبالتالي مش قادر ينتج كويس. رقم 4 لو معاها مشاكل باطنيه ما بتستجيبش للعلاج. تمام. طيب